مش من اول ما تخش الجيم تقوم رايح على الكابتن: كابتن انا عايز اخد هرمون وابقى دبابه في خلال شهرين او 3 شهور. تاخد تويكس تويكس وقعد ساكت عشان محدش يشتغلك جوه الجيم. والله العظيم انت بتخلي واحد يشتغلك جوه الجيم. تاخد ايه؟ ما تاخدش ايه؟ واللي ما تيجي تساله اول سؤال تسالهولي: كابتن انت بتاخد كم وجبه في اليوم؟ يقول لك يعني مثلا 2، لما اخسر على نفسي قوي يبقى 3. تخسر على نفسك يبقى 3 وتقول له ايه؟ ممكن تبقى واحده. قال له: اه لو كان في شغل كتير عليا ما بقدرش اكل غير واحده بس. والله العظيم هو ده بقى اللي انت عايز تعمل عليه الجسم الجبار في خلال 2 3 شهر. يا كابتن التغذيه تبقى 80% من اللعبه دي، ويمكن اكتر من 80% كمان. مش اول ما تخش تقول انا عايز اخد هرمون. هرمون ايه يا ابني؟ هرمون ايه اللي انت تاخده؟ التغذيه اهم حاجه. التغذيه هي اللي بتحدد معاك سواء الزياده سواء التخسيس. اي حاجه لازم التغذيه، مش اي حاجه توصل، مش اي حاجه تخش لها يعني لما مؤاخذه تقوم داخل على الهرمون. الهرمون ده اخر حاجه ممكن تاخدها، وكمان مش ليك، ده عشان الناس اللي داخله بطولات. وكمان في ناس بطولات ما بتاخدش الهرمون. رجاله خلي بالكم من نفسكم وما تخلوش حد يشتغلكم جوه الجيم.